هذا فيديو بيوثق عملية سرقة دراجة نارية بمنطقة برج حمود. دايما هالمنطقة متروكة وفيها أشكال ألوان عم يصير فيها سرقات، بغض النظر عن فتيات الليل اللي بنشوفهم على الطرقات دايما، وبنحكي وبنطالب قوى الأمن انه يوقفون، ما عم بيوقفون وعم يتلوا الشوارع بالليل. أي حدا بيمرق بالدورة بعد الساعة 10 بيشوف أشكال ألوان. وهلأ صاروا اللصوص كمان نفس الشيء. هيدا الشخص اسمه مهران الحسيني، صار موقف كذا مرة وكامشينه شباب المنطقة وضاربينه، ونفس الشيء عم بيرجع بيسرق وبيطلع وبيطلعوا. يا عمي ليش ليش ما بيتوقف أكتر؟ ليش ما بيضلوا بالحبس سنين؟ ما بيتوقف شيء، بيرجع بيطلع وبيرجع بيسرق ممتلكاتنا ودراجاتنا النارية وبيسرقوا سيارات وبيتعدوا على العالم. نتمنى نحن يلقى صوتنا صدى ويوقفوا هيدا اللص.